مضواية، مضواية خاص، مضواية خاصة بمقتطفات من برنامج النجمة أروى وبرنامج العراب. أروى قريبا ببرنامج لو على شاشة ال MBC، النجم جورج قرداحي قريبا على ال MBC، نيكول تنوري قريبا على ال MBC، برنامج شواهد. بقى مشاهدي ال MBC عندكم ما يكفيكم لتشاهدونه بعد ما كل ما شفناه. هذه الغنية آخر شيء الموال بحبها رئيس الجمهورية اللبنانية عماد ميشيل سليمان، كثير بحبها. شو ناقصك بعد؟ بقول له تحياتي لك. نجوى كرم، شو ناقصك بعد؟ بعد كل اللي شفناه؟ شو بعد كل؟ ما شفنا شيء، لازم نعمل كثير اشياء. طول ما قادرين نعطي بدنا نعطي. شو بدك تعطي بعد؟ كثير. لازم اقدم شيء. انت لاحظ يعني من وقت اللي بلشت لليوم ما بتلاقي في خطوة لازم تكون بتشبه الثاني. بدي فتش على شيء. الاولويات اليوم الك ولا للبنان؟ بالعطاء. لا، ليش عم تفصلنا عن بعضنا؟ مش مسمح لك. ابشروا ابشروا مع نجوى كرم، لانه بعد الفاصل وما ادراكم ما بعد الفاصل، لما الشمس بتشرق بنص دين الليل وبيكون اسمها نجوى كرم.